السلام عليكم خوتي خواتاتي ديال الوحوش وكاع اللي كيبغي السونطراوي. سمحوا لي بزاف بخلت عليكم. غنقولوا هشام لا افلام قصيره، يعني مشيت واحد الموضوع ديال شي افلام مع العشران. ومهم تحية كاع اللي كيبغي السونطراوي. انا ماشي بخلت عليكم ولا يعني مشيت واحد الاتجاه، قلت اي واحد كيمشي كيقلب على راسو واحد شوية وكان حاجه، اي واحد كيرجع للاصل ديالو. انا بديت معكم بالحلقات وهادشي اللي غنقول لكم خوتي خواتاتي. وهاد الحلقة بالخاص غنهضر على الضحايا ديال حي النساء ديال الدريات. المهم غنشكر بعدا تحية لايوب ولد قنيطرات، انا كنتضامن معاه، يعني كنت باغي نتضامن معاه، ومس محمد بن تازور. يعني ايوب حتى انا كنتضامن معاك، هشام السونطراوي كيتضامن معاك ديما. وقنيطره كاع انا شاركت معاكم الطعام، قنيطريين كاملين 12 عام اللي درت في la centrale وشاركت معاكم الطعام. المهم خويا كمل ايوب، انت انا مضامن معاك هشام السونطراوي. نرجعوا للموضوع خوتي خواتاتي، يعني كنقول لكم بان الدريات ضحية ديال المجتمع. بحالاش؟ يعني كيكونوا قهاوي ديال الشيشة، قهاوي ديال هكا، كيكون اي واحد كيتصاحب مع شي دريه، كيكونوا في الاول كيكونوا على انضباط. يعني بحالاش كيبداوها بالشيشه. علاش تكون الدريه مبليه والدري مبلي يكونوا بحال تصاحبوا، يعني كيمشيو في ال départ على الشيشة، شيشي ديري، كتدخل الدريه القالب، او une fois كتكون داخله القالب déjà. يعني باش نختصر لكم ونعاود لكم، يعني ضحية ديال المخدرات. هاد الحلقة انا غنعاود، يا حي النساء عامر بزاف بالدريات اللي بقاو مساكن دخلوا الحبس والاخرين تسلتوا. يعني كنقول كيتصاحبوا، كيكونوا في الاول عشران تصاحب، كيبداو بالعشرة باش بالبليه، الدريه مبليه والدري مبلي. واخا قهاوي كيمشيو يوميا القهوة، قهوة ديال الشيشة، كتكون كتكمل الشيشة في الاول شوية، كتكون كيدخلوا كيوليو كيتكيفوا الحشيش مع بعضياتهم، شوية كيولي mariage كيتزوجوا. واخا ملي كيتزوجوا كيوليو يعني امام الواقع، يعني الدري مبلي ومرتو مبليه، كيبقاو يتكيفوا بالجوانات، يعني كينساو راسهم شوية، كيتعاطى التبزنيس اللي مصاحب معاها او كيتسمى راجلها. واخا كيبقى كيتاجر في المخدرات، كيخصو يمشي بزنس، يبيع طريفات، يدور مع الشوارع، يدبر على راسو. بالعشيه كيجي عند فريميستو ولا مرتو كيتكيف معاه الجوانات. une fois كيبقى غادي الدري على هذيك الطبع ديال كيبيع الحشيش وخاصو بالعشيه. علاش كنقول بليه؟ بليه ديال المخدرات. كيتبلاو بعضياتهم بجوجهم، كيمشي كيبزنس، كيطيح هو شي نهار كيطيح في ال motif. ملي كيطيح في ال motif كيخليها حامله. يعني une fois لا هو تشد بزنس على التخدير، على التجارة في المخدرات. واخا يعني بحال ما نسميش واحد السيدة اللي غتولد جوج دريات توام او ماشي توام، المهم جوج وليدات، وهي غتحمل المصير ديالها. وانا ما غنسميهاش في هذه الحلقة هذه، من الضحية دابا في عكاشة دابا حاليا مشدودة، ما بقاش على حتى اللي كان واخدها مجوج بها. يعني رجع الموضوع ديالنا، كيبقى في الاول صاحب شيشة حشيش، كيتزوجوا، كيتولى عطف، كيبغيو بعضياتهم، كتكبر لك العلاقة بزاف وكتفصل حتى كيولدو، كتحمل. يعني كيتستمر بحال الفقر، فقر كيولي بانه كيخربق وكيبزنز، ونهار كيتشد كتبقى المسؤولية على من؟ على الدريه. يعني الدريه ها هو تشد، الدريه حتى هي كتبقى مع مبليه. يعني اش غتجيب ليه؟ القفه، الزياره، غتخرج الشارع حامله كتوحم. يعني خوتي خواتاتي، يعني واحد صعيب هاد الحلقة، بخاصة الحلقة تركزوا معايا، شحال مبقاش عاود بزاف. يعني الدريه كتولي عندها واحد المسؤولية بزاف، اللي واخدها كيتشد كيخليها حامله على برا، هي ما عندها حتى شي حرفه، لا piqueuse لا surjet لا خياطة لا jamais. عائلتها كيوفروها، نهار الاول كيقولها ما تاخديش هذاك، حيت حنا في المجتمع، حنا في المغرب، حنا في المغرب ما تاخديش هذاك، معاك يكونوا عام صاحب. كنهضر اللي مبليات الله يعفو عليهم، واللي مبلي ملي كيوقع الزواج كيوقع انحراف، كيوقع يعني كيتشد في الحبس، الدنيا ما عندهاش شي حاجة. وهما الاكثرية دابا في عكاشة. ملي كتشد راجلها في الحبس ولا صاحبها وباقا ما كملش معاها حتى الكاغط وخلاها حامله او والده معاه، كضطر حتى هي، يعني علاش؟ يعني ما عندهاش هي الصنعه، باقا مبليه وكتكمي، كتمشي للقهاوي. اشنا هو؟ عارفين بانها تزوجات او مصاحبه مع فلان او فلان مشدود. كضطر حتى هي، اش كدير؟ كدير نفس الطريقة اللي كيدير صاحبها او راجلها، خاصها تبزنز. يعني اضطرات الكرا، ال bébé، الحمل، مجتمع ديال بنادم. يعني عرفتي شنو هو؟ راه واحد الحالة هستيريه كتدخل اعماق الامازون. يعني الدريه هي الضحية ديال التجارة في المخدرات. صحيبه او راجلها تشد في الحبس، عائلتها ما كاينش اللي غيسول عليها، كاريه ما غاتقولش ليا، او ربما عندهم السكنه، شنو هو المصروف؟ ما كاينش jamais. يعني surtout كتلاع حتى هي الطريقه، الدريه كتولي كتبزنز، كتولي كتقلب على بنتك او راجلها، ديك الاتصالات اللي كان ديال راجلها او كتمشي عنده الزياره، كيبقى تصوروا كتمشي الزياره، الاول زيارة وثاني زياره، كتقول له ما عندي احمد، ما نجيب لك ما تاكل ما والو. كيطرح، كيعاود يطرح عليك، يقول لها اش غديري؟ خذ ال client التليفون وخو سيري عند خونا رمان خودي باش تحركي مزيان. تبارك الله. واخا علاش قلت لكم الدريات هما الضحية ديال هاد الحلقة هادي. كتمشي للسيارة الاولى او الثانيه، كيعطيها هو ال mot de passe او شي صوت، تعاملي بان راه خونا رمان، او كتكون déjà عارفه راجلها كيفاش ولا صاحبها كيفاش كيتقدى، حيت الا ما كانش عندها الكاعط راه ما تدخلش عنده العكاشه. كتكون عندك خبره او تجربه، ما عندها ما تاكل، عباد الله، اش غدير؟ كتمشي لل domaine مسكينه وكتلاح، يعني كتلقى راسها حامله او عندها ولد معاه، و surtout اش غتاكل؟ تمشي تطلب والكرا عليها. كتلاح، كتمشي تقلب على البزناز، ماشي بزينيس، بزناز. تاخد 100 غرام، كتبدا بها، كتبدا مع صاحبتها الاخرى، شوية كتعرف، كتبقى كتحرك. اللي مجوجه وعندها راجلها كتولي مدبر على راسها، وراجلها تا هو كيعطيها ال client، وخوتنا كيولي خدامين، كتولي الزيارة مبوكيه. اللي مصاحب معاه وخلى لها عندها الولاد، يعني ما كتدخلش عنده، كتبقى مسكينه محركة الشهر الاول، الشهر الثاني، كتخلص الكرا، كتخلص الماكله، كتخلص، يعني الضغط عليها بزاف من حيث العائله، المجتمع ديال الكروه ديال دربهم، ديال او الاول كان صاحب او كان جواج. كاع الراجل اللي كيبغي يطمع شي وحده وكيحمل المسؤولية راه ماشي راجل. علاش هاد الحلقة خاصة ديال الضحيات والدريات ديال المجتمع ديال التجارة في المخدرات؟ دريات ضحية ديال التجارة في المخدرات. كتولي الدريه، وشحال هما دابا حاليا في عكاشة بزاف. يعني السيدة دابا حاليا اللي كنعاود عليها دابا، انا غندخل في الموضوع، يعني عامة هضرت على الدريات كاع ديالنا كاع حنا في المغرب. السيدة كانت مع السيد، مجوجه معاه، ولدت معاه، خلاها حامله وتشد بالحبس. يعني كانوا مصاحبين وتشد بالحبس وخلى لها المسؤوليه، يعني ديري الكاغط، وكتدخل عنده الزياره، وعطاها ال client هو من الحبس على برا، وبقات خدامه ووالده جوج دريات، وبقات مسكينه كتخدم. ماشي تقول لها هكا ولا صيفط لدارهم ولا لداركم ولا عائلتك يصوفوا عليها. يعني السيدة ما غتسميهاش، بقات خدامه عام على هكا. ضرب السيد الراجل اللي مشدود العقوبه، باقا كيخبط فيها وهي خدامه على برا، وكتسكينه كتضرب على هكا وكتمشي عنده الزياره. يعني القاو عليها القبض، تشدات. ملي تشدات ما عقلش عليها، تصوروا في الحبس طلقات بجوج دريات. يعني العائلة ديالو تعلمتيها كيفاش بنيتيها، كيفاش تا هكا تا بالاخر. يعني ضحية ديال الدريات بزاف وبزاف. يعني خوتي وخواتاتي، هاد الحلقة نخصصها، يعني شحال ما بقيتش هضرت في الحلقات بزاف. يعني الدريه ملي كتصاحب مع الدري في الاول كيكون حب، كيكون شوية هذا. ما كاين ديال النزوه، ديال الصاحب، ديال شهر، ديال هكا، ولكن ملي كتوصل للاعماق وكتحمل، كتحمل مع خونا رمان، و surtout كيكون كيبزنز، يعني راه غتشوف منه العذاب. à part كنهضرش على بصفة عامه، بزناز الكبار قاد ديال حمو بهمو، هذاك راه قاد براسو. يعني هضرت على الدريات اللي كيتبلاو، يلا كتبلا بجوان، كتفتخ في الاول، كتبدا بالشيشه، في الثاني كتبدا عاوتاني شوية كتطلع، كيولي la dose ديالها كتولي une fois عاد كيبدا يجيب لها الطريف طريف، ما كتبقاش الرغبة ديالها تمشي للبيران، دير الشارع، تمشي للتطوار، تمشي مع هذا اللي لاباس عليه. ها une fois كتدخل التخدير الجوانات وكتبلا، وكيكون شي واحد تا هو مبلي بالجوانات، كيبداو في الاول غير تصاحب، علاقة غير شرعيه، كيبداو عب هكا وكيبقاو الممارسات الممارسات حتى كتحمل، وفي الاخر ملي كتحمل كيصدق هذاك السيد اللي طايح معاها كيتشد، كيمشي للحبس. والدريات كتبقى عاقله الطريقة اللي كتجيب بها داك الفلوس والجوانات باش يدبر عليها ويجيب لها داك الشيء، وكيمشيو للملاهي، يمشيو للغيران، كتولي مطبقه هي نيت الدريه. الاخر دخل الحبس، ما عنده حتى ورقة معاه، يعني مشى على عينها هي ضبابه وكتحمل. يعني هاد ختنا اللي كنهضر عليها اليوم ماشي كندير معاها حتى الكاغط حاليا، يعني خلاها حامله بجوج الوليدات. ملي خلاها حامله بجوج وليدات، نفس تلك الطريقة باش غتوكل ولادها، عائلتها ما عقلوش عليها، المجتمع، دربهم، الحومه، البلاد كلها ما عقلتش عليها. حتى هي اضطرات، قالت خاصني حتى انا نبدا ندير ديك الطريقة اللي كان تيدير صحايبي، واه وبدات كنمزج، بقات كتبدا تنوى نوبه، كتبيع طريفه، جوج طريفات، ثلاثه، اربعه، حتى واحد النهار هما يلقاو عليها القبض. يعني من خلى يلقاو عليها القبض، يعني ما عرفت شنو، ضيعت الحياة ديالها، ضيعت الاسره، ضيعت الوليدات. ما هي DJ Remix. جميع ولاد حماري راهم يبغوا غير مول المال، يعشقوا مول الفيراري، البنات والفوطة مع الشيخة تاع عندها لا كارت معاه، ما عندها معاه شي حاجه، هي هذيك يعني ضحية المجتمع. يعني خوتي خواتاتي، الدريات بزاف عندنا، و surtout في كازا راه كيتصاحبوا، صاحب ديال الخاوي، صاحب ديري شي فاني، ديري شي حاجه، ما تخليش. ها هما دابا في عكاشة عامره، عكاشة دابا باش عامره، باللي اللي تخلاو عليهم كيبيعوا الحشيش ودخلوه، كيدخلوا ال vice ديال الحشيش، كتولي كتبيع الحشيش. تصور كاين واحد الوحدة خرج، تزوجت مزوجه به وخرج من الحبس، بقات هي كتبيع الحشيش، هو مكسل في الصالون، هي كتبيع وكتشري الحشيش وهو خارج من الحبس وبقات في ال domaine. الدريات راه ولاو كيبززوا اكثر من الدراري، ولاو كيبيعوا التجارة، كيبيعوا الحشيش اكثر من الدراري. عكاشة عمرات هاد الدريات، شكون اللي خرجوا عليهم مع الدراري؟ عباد الله. والدريات جمعوا روسكم وجمعوا روسكم، كتصاحبوا علاقة غير شرعية وديروها غير قانونية وما تكبروهاش، كتبلاو بالجوانات ماريخوانا بوبا بزاف. انا والله ما نخدم معكم، بغيت نتفرقع ما عرفت شنو هو. يعني كنقول لكم الداخل مفقود والخارج مولود، chef quartier موظف السيلون la gare. تحية محمد بن خنفوري، خونا عبد الصمد بولوحوش. ما ننساوش تحية لوسام مي عائشة الله يرحمها، وكاع اللي كيبغي السونطراوي. سمحوا لي دخلت عليكم الدخلة هادي، وعاش الملك والاسرة العلوية.